السلام عليكم اخوان، كافة محبي ومتابعي تربية الحيوانات، تحياتي لكم. اليوم راح ننزلكم هذا المقطع الفيديو الصغير، وان شاء الله راح ننشر لكم، نتواصل وياكم فيديو اطول واكثر تفاصيل ما يخص احد مشاريع التربية داخل العراق من مدينة معقوبة. تجربة احد الشباب اللي ما ظل ينتظر الوظيفة او التعيين، ولكن سعى بجهود فردية وشخصية، مساعدة بعض الأصدقاء، أنه قدر يكون مشروع مربح مثل ما تشوفون تربية النعام ما شاء الله. قدر يستغل عرصة قريبة عليهم وقدر يجيب هذا النعام وقدر يسوي إنتاج وسوى فقاسات، وإن شاء الله راح ننتظر ننزل لكم فيديو بتفاصيل أكثر. فهذا النعامات هي يعني معروضة للبيع، انه تجارة، بيع وشراء، ومشروع ناجح ما شاء الله وملقح وبصحة جيدة. وان شاء الله اذكر لكم رقم الولد صاحب النعام 07710240745. مشروع مربح وتجارة مربحة، ونتمنى الموفقية، وشكرا لكم، مع السلامة.